هاي سيف، يلا شو بدك تاخذ؟ هي. يلا خذ وحدة. هون في الكرتون، بعدين هيك هون في ألعاب تعليمية. بس أجيب ورقة، هاي الورقة هي صح معجوقة، بس تعال ناخذ هاي الزاوية. اوه طلع عن جد ذهبي. اليوم اجينا على الحلبوني، ولاد يجيب لهم مستلزمات المدرسة. ورجيكم هاي المكتبة الحلوة كثير، جبنا من عندها السنة الماضية كثير حطيت أغراضهم مميزة، اسمها مكتبة الصباح. تعالوا نفوت سوا. وهون وصلنا لتحت، شوفوا ما شاء الله معجوقة بتجنن. هلا أول شي في ورق هدايا هيك، في أكياس هدايا، تشكيلة شو حلوة. هون في الكرتون، بعدين هيك هون في ألعاب تعليمية كثير حلوة، كل رف شي. مثلا هون ألعاب تعليمية، تحت مثلا مونوبولي وهيك. وهون زاوية الشغلات اليدوية، حبيتهم كثير. في هيك فناجين، في هاد كله رسم ايد، في هدول كثير لذيذين، في صابون، في هدول شوف شو حلو مثل كوت الصوف، في هاي كثير حلوين، وفي هاي على انها جلي احلاها، ريحتهم كثير حلوة. في ساعات، بورتكليات، هالقصص. بعدين هون بننتقل على قرنة الرسم، اللي بيحبوا الرسم بيلاقوا اغراضهم هون. وهدول ال tags تبع الشناتي، هدول بحبهم كثير بشناتي السفر. كمان هلا موضة صايرين بشناتي المدرسة كاكسسوار، كمان حلو. هون قسم محايات كثير حلوين، شوفوا هيك مثلا هدول لل camping اتوقع، للتخييم مثلا، كل وحدة إلها ثيم. هدول هيك سيارات اطفاء واسعاف وهيك. هدول مثلا باربي للبنوتات، هدول مثلا للصبيان، شو حلوين كثير كثير حلوين. في هيك التشكيلة شو كثيرة. جيت السنة الماضية وما عملت فيديو، فقلت لازم السنة اجي ورجيكم من كثر ما في شغلات بتجنن. راح اورجيكم الولاد شو رح ينقوا. في هيك شيء كمان، في هدول لذيذين، هدول شو حلوة. خرجت انصمم بخرج ما فيها كثر ما حلوين. هاي سيف، يلا شو بدك تاخذ؟ هي. يلا خذ وحدة. تيمو شوف تاني. إيه حبيتها؟ I take two. ليش بدك تنتين؟ حبيت تنتين. رجعي. يلا خدي شو بدك؟ واحد ثاني شفته حلو. اي وحدة اخذتها. طيب شو بدك كمان؟ حطيتها. هاي حطيتها. هي حبيتها كثير، قلت لحالي لازم اخذها لشي حدا، ما بعرف لقيتها كثير مميزة. طبعا الآراء ضلت تتغير، أخذوا من هدول وهاي وهاي، هدول شفناهم كمان كثير حلوين. حتى في وينها هاي كثير حبيتها، حتى خرج هدايا كثير حلوة. أي وحدة تالية بدك؟ شوفي هاي كثير حلوة، كأنه فيها براية ولا تفوتي فيها القلم؟ حبيت شكل حلو. لا بتصير مثل اليويو، تحطوا فيها القلم رصاص بتدوروها. ناقصهم العاب بالمدارس. وهي حلوة سيف، تاخذ من هاي؟ شو اللون؟ Gray و blue. اخذت هدول؟ Okay. تايم شو بدك؟ هاي. اي وحدة الجيتار؟ Yes. كثير حلوة، مدري سمكة. هي والله مبينة شو هي، سمكة؟ Yeah. في هذا الرف فيه هيك markers واقلام حتى تبعات اللوح. في هدول كثير حبيتهم، تمنيت كون اشتغل هيك ال craft او بالرسم، ورق فضي وورق ذهبي، وفي كمان على copper او نحاسي، شغلات كثير حلوة. في هدول كمان refills للاقلام، محايات للوح. كثير لذيذين. شوفي شو حلوة لذيذة. هلا هدول الألعاب التعليمية كثير حلوة هيك للبيت، للمدارس كمان حلوين. هون في puzzle book، puzzle page. شايفين هذا الدفتر فيه 6 صفحات. الهادي عندهم منهم هالشغلات كثير حلوة. هي عبارة عن jigsaw puzzle و6 صفحات، في سبايدر مان وفي رسمات تانية سونيك وهيك. كمان تعتبر كثير لعبة تعليمية ظريفة. من هدول اقلام الرسم واقلام الرصاص، من هالاقلام شغلات كثير حلوة للي بيحب يرسم. عنده تشكيلة بتجنن. شوف هي مثلا كمان حلوة. وهلا عنا هدول نكمل العاب للذاكرة، كثير شغلات حلوة مميزة. وهي بقى اغراض الرسم عن جد كثير حلوين تشكيلات. هون في مطرات، وهدول ال lunch box او ال lunch bags. حتى في علبة كثير حلوة هاي، شوفوا هي علبة للصابونة، شايفين هيك تحوى كل وحدة فيها صابونة على هيك للمدارس. كثير حبيت الفكرة، خصوصي إذا الأولاد دوامهم طويل بالمدرسة بتفيدهم. كمان هدول markers والوان، الوان الوان كثير. في هاي اسمها علبة السعادة، كمان حبيت فيها انه فيها روزنامة لل desk، وهي بتحطوا فيها اوراق وتعليمة للدفتر، وهي stickers و diary كمان مفكرة. كثير حلوة الفكرة، حبيتها كهدية. هلا وصلنا لأهم شيء بالمدرسة، ال corrector. شوف شو حلوين. وفي هدول الأقلام، في تشكيلة كتير حلوة، وال highlighters طبعا كمان كتير مهمين، وبالرايات أشكال وألوان. شوفوا هذا الرف بالرايات تمام، وهذا الرف كمان بالرايات. خلص بكفوا بالرايات. وهون الأقلام، شايفين شو حلوين؟ هلا حشوف الأولاد شو حينقوا. كتير أشكالهم حلوة. في هيك مثلا، في هيك cookie و donut وهالشغلات، في دباديب، في هدول بتجي أكتر من لون. يا الله شو حلوين. شوف هالأقلام شو cute. شوف هدول، هدول كتير كتير حلوين. على هدول ماريو لويجي، في هي السلحفاة يمكن، وميني ماوس، ميكي ماوس، في هيك شغلات افنجرز، ستيتش طبعا ما بعرف مين حاطه هون، بس انه افنجرز. في مثلا لعبة كبيرة ولعبة صغيرة هيك سمينهم. في هدول كمان اقلام رصاص. يا الله شو كنت احبهم انا وصغيرة. هذا ولا قلم. في هدول اقلام رصاص يمكن، في لسه منهم يعني تشكيلة. لا كله اقلام هون. يا هذا كمان حلو، هذا شكله بيمحى. شو حلو هذا، بيكتبوا فيه وبتمحوا هيك. كمان حبيت اشكاله. شو عملياته ال cute، كتير كتير حلوين، كتير حلوين. يلا شو بدك تاليا؟ ستيتش؟ شو كمان؟ جبنة. جبنة، ما حبيت الجبنة. wow كتير حلوين. يلا تيم شو بدك؟ الفضاء. وشو كمان؟ في علبة ما إذا بدك. في هدول شو cute. هون الأقلام رصاص، مساطر، حبيت فكرتهم. شوفوا المساطر شو حلوين، شوفوا هيك شكلهم شو حلو. في هيك لذيذين. في الأغراض هدول كلها ألوان، في ألوان مائية كمان. هون الدفاتر والمصنفات، في كتير تشكيلة كبيرة ما شاء الله. في هون الدفاتر تشكيلتهم كتير حلوة، بصيروا عربي وبصيروا إنجليزي، وهيك كتاباتهم أنا كتير بحبها. مثلا هاي don't forget to smile today، لا تنسى إنك تبتسم اليوم. في هاي مثلا be happy in your life، كن سعيدا في حياتك. هاي life is short make it sweet، هذا أكبر. في كتير تشكيلة حلوة. هاي تشكيلة حلوين، في هيك كل الألوان. حبيت الذهبي، هذا عن جد هو ذهبي. تعالوا نجربه، بس أجيب ورقة. هاي الورقة هي صح معجوقة، بس تعالوا ناخذ هي الزاوية. اوه طلع عن جد ذهبي. طبعا طفت الكهرباء ما تبين. شوفوا هو عن جد طلع ذهبي. يا حبيته. حبيت اخذ الذهبي مثل ما ورجيتكم اياه. اخذ الفضي، في السماوي كمان حلو. اسعارهم كثير حلو، حتى في yellow ابيض. حجربه. في هدول. تاليا اي اقلام بدك؟ في من هدول. حبيت ال purple. okay خدي. شو اللون الثاني اللي قلتي ما عندك اياه؟ قلتي ما عندك orange؟ okay. في شيء ثاني؟ جبت لك ازرق من الجل. بدك في اخضر، في pink. حبيتيهم؟ في هدول كلهم اقلام رصاص، نحن بنسميهم اقلام بوز. الله شو كنت حبهم انا وصغيره. شوف التشكيله شو حلوه، شهوا الحدا الواحد، بيشهوا الواحد يشتري. كثير حلوه تشكيلتهم. يلا شو حتاخدي تاليا؟ اوه شو حلو. حبيتي؟ ايه. هون في هيك دفاتر صغار، في هدول دفاتر رسم، وهيك كمان دفاتر صغار cute كثير لذيذين. كل هدول ما شاء الله عندهم تشكيلة كثير حلوة. وهون ال sticky notes، شوفوا شو حلوين، في to do list، يا الله كثير حلوين. شوفوا شو حلوين هيك، في themes فضاء، كيك. عن جد ما في منه، عن جد ما شفت هيك شغلات ولا قلمة. شوفوا هدول مثلا طبيعة، جبال، هي غروب، هي بركان. لا برجعهم. في هيك، في هدول، في انا حبيت هي، طبعا هي لازم اخذها، حط عليها ال notes تبعي. كثير حلوة، كثير كثير حلوة. وفي هيك الخضار، في هدول اذا بتحبوا الجنينة، الفضاء، هي اكيد لتاليا الفضاء. تاليا شو رايك بهاي؟ حبيت. حلوة ما؟ space. اكيد تاليا رح تاخذ وحدة من هدول اللي فوق، كثير مو حلوين، بتصير تحطهم بدفترها. لا انا بجيب لك اياها تاليا. شوفوا ما احلاهم، شهو الواحد هيك يقعد يكتب، حتى للقراية بنحطوا بالكتب، كثير حلوين كتعليمة، حبيتهم كثير. وهي تشكيلة الشناتي، ان شاء الله معجوب، ما عم اقدر صورهم اوضح، بس في هدول كثير حلوين ومرتبين. في هيك مثلا ومن ورا، حتى من ورا زراف للظهر للأطفال. شايفين في كتير رسومات وألوان، يعني ولا أحلى. طبعا في منهم بيجوا معهم مقالبهم مثل هاي، في منهم بتنقوا لهم مقالب. وهي مالت ال sticky notes، وهون في stickers كمان كتير حلوين. وهي المقالب، وهون تشكيلة باقي الشناتي. شايفين؟ حبيت هاي الشنطة، جاية مع ال lunch bag والمقلمة والشنطة، شو حلوين. في أكثر من موديل وألوان متعددة، هيك حبيت صورهم عن قرب. طبعا الأولاد كل الوقت ماما ماما فيني أجيب هاي، فيني آخذ هاي، بس ما بعرف شو بتجابوا أولادكم. اكتبوا لي، اكتبوا لي تحت التعليقات شو بتجابوا أولادكم. هلا صار وقت الحساب، طبعا ما حخبركم عن الأسعار، إذا بتحبوا تستفسروا عنها بحط لكم الموقع والعنوان، تروحوا بتشوفوهم. هاي كثير حلوة. وهيك خلصت جولتنا لليوم، والولاد حابين يقولوا لكم بنحبكم كثير. يلا bye.